صباح الخير يا فاطرين ويا فاطرات، وصباح الخير يا صايمين ويا صايمات. هاكا احنا نصبحوا على الناس الكل، نحبوا الناس الكل وما عندنا مشكلة مع حتى حد. احنا اللي مختلف علينا ما يقلقناش، معناها موش كيفكم انتم يا حلاليف، اللي ماهوش كيفكم ما يعملش كيفكم توليو تكرهوه وتحبوا الناس الاخرين يزيدوا يكرهوه. مش انت تكرهوا، تزيد تحب تكره فيه الناس. بلي سامحني، تو تجيني تقول لي اوه فاطره ولا اوه فاطر، علاش فاطره؟ اقنعني علاش فاطره، شنو العذر متاعك باش تكون فاطره؟ سامحني لحظة قبل انت اقنعني قبل انا علاش يلزمني نقنعك انت باللي انا فاطره؟ علاش يلزمني نقنعك؟ علاش باش نعيش حياتي normal يلزمني نقنع حضرة جنابك باش انت تتقنع وتسامحني؟ يعني تحب تفهمني اللي انت ماكش قابل الموضوع وماكش مسامحني، وكي انا باش نعطيك عذر انت مش تقبله ومش تسامحني وتدخلني للجنة وتعفو عني. Mais arrêtez arrêtez، راكم كثرتولها. الفرض فرض الناس الكل. bon تحب تعملوا اعملوا، ما تحبش تعملوا ما تعملوش. علاش تلوج انت تعمل في الفرض نتاعك اللي عطاه لك ربي؟ علاش تحبني انا نعمل فيه معك بالسيف؟ وعلاه تلوج لي في عذر وفي سبب كي انا ما نعملوش؟ ايش يهمك؟ ايش مدخلك؟ ايش مدخلك؟ حاجة اخرى قاعدة نلاحظ فيها نهارين، برشا ناس يبداو يحكيو على بعض المشاهير، des instagrameuses معروفين ومعروفات ومشاهير اخرين، يقولوا على الاقل ذوكم هاكا يسيموا يحترمونا. ماهوش صحيح. باش نقول لك علاش ماهوش صحيح. فما des instagrameuses كيما par exemple وحده انا راني je la respecte، باش نعطيكم مثال مانيش باش نقول اسمها، اي تلبس deux pièces، تقف قدام المراية، عندي جدا instagrameuse معروفة على الاخر، وعندي جدا deux pièces وتعمل في الكريم وتوري فيكم باش تعمل publicité ال crème deux pièces وتوري فيكم في الكريم نتاعها ودرا شنيا. هذيك مثلا من الناس راف الناس تشكر فيها، واو تبدلت ومحليها وهيك على الاقل تصيم وتحترمنا. شكون قال لك تصيم؟ شفتها تصيم انت؟ يقولوا لكم، راهو يقولوا لكم الناس هذوكم ويفهموا فيكم اللي هما يصيموا واللي هما راهم يعملوا في الفروض. تو سامحني ماني نخلي تو كيما قلت لك je la respecte وما عندي حتى مشكلة معاها ومع حتى انسان اخر. تو انت تعتقد واحدة قدام يعني مخها وقناعاتها اللي هي عادي جدا قدام مراية باش تعمل تقعد في deux pièces وانت تشوفيها deux pièces وتعمل في crème publicité باش تصوم رمضان عايشه كمان. علاش ما يقولوا لكمش؟ باش يمتصوا الغضب نتاعكم، خاطر نتوما راس المال نتاعهم. ريت انت كي تمشي تحبها هكا، كي انت تعتقد اللي هي كيفك، هاي تسيم كيفنا ودرا شنو، انت فلوسها، انت راس المال نتاعهم، فهمت؟ هكاك يمتصوا الغضب نتاعكم باش يكذبوا عليكم، يفهموكم اللي هما يسيموا يصليوا كيفكم يعملوا كيفكم، لا اكثر ولا اقل. على خاطر نتوما قد ما هي ال nombre نتاعها يزيد او اي حد اخر كما قلت لكم يزيد في ال followers وال likes، فهذاك راس مالهم، انتوما راس مالهم، فيمتصوا غضبكم باش يوريوكم اللي هما كيفكم وكهو. فنحي من مخك اللي بعض المشاهير المعروفين برشا اللي انتوما تعتقدوا اللي هما يسيموا كيفكم، هما راهم قاعدين يسيموا كيفكم، يعني ما تعتقدوش اللي هما يسيموا كيفكم، فهمت؟ وكان واحد عداها عليكم صح عليه، صح عليه. انا je respecte pas les hypocrites، ما نحترمهمش. انا نحترم الانسان الصادق. بالنسبة لي انا هلا غالب ما نعرفش نكون hypocrite، عندي فرد وجاي هذاك الكسيبه. كان حبيتني ما زدتني شيء، كان كرهتني كيف كيف ما زدتني حتى شيء، في الحالتين ما عندك ما تزيدني، فهمت؟ ونهاركم طيب، شهية طيبة للصايمين، bon appétit للفاطرين.